السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنتي أول مرة كتشوفني، أنا أخوك جابر، متخصص وعاشق ومتبحر في عالم العطور، وهذه قناة جيبر Fragrances. إذا كنتي كتشوفني أول مرة، هذه قناة كنقدموا فيها صناعة محتوى العطور، تقييمات عطور العربية، designer niche، التجارب العطريه، نصائح عطريه. واليوم غنركبوا الامواج العاتيه وغنحطوا الرحال في brand العماني اللي مفخرة للصناعة العربيه، brand امواج، مع واحد العطر اللي كان عندي الفضول نشمو نعرفو، تسنيتو شحال هادي وعاد وصلني. امواج مويندر راه باقي في السلوفان ديالو، حلوة بسم الله. هذا الشيء اول مرة ها هو، اللهم بارك. ديما كنتعنكش في هادشي ديال السلوفان ولكن ماشي مشكل. اوبا، هادي فكرتني في l'emballage ديال اكدينيس. بسم الله. وهادي هذا العطر، ايوا قولي اللهم بارك. شوف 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 شوف، شوف. يا سلام يا سلام يا سلام. هذا هو العطر، حيد هادشي. هذا هو العطر امواج مايندر، وهذه اول مرة غنشدو في يدي. الصوت المحبوب، اول مرة غنشدو في يدي. نقولوا بسم الله. التجربة الاولية على اليد. يا لطيف. كتعرفوا الاصدقاء داك الشعور ملي كتكون واحد النهار اللي شديد الحرارة وكتصب فيه واحد الشتا وكتشم هذيك الريحة ديال التربة اللي كتجي مختلطة بماء المطر مع واحد النوطه فاكهيه حمضيه كريميه كتخليه سهل في الارتداء ومتقبل بواحد الشكل. يا لطيف يا لطيف. شوف تخيل معايا ديك الريحة تاع التراب اللي كتصب عليه الشتا، ولكن بشكل كريمي، شكل حلو، شكل دافئ وعميق. هذا هو عمرت بيني فيه، هذا هو امواج مايندر. وبالنسبة للثبات والفوحان، واخا انا صح اول مرة غنجربو، ولكن معروفة امواج بجوج الحوايج: النوطات العطريه النقية جدا، تقريبا واحد المقدار كبير من النوطات العطريه ديال الامواج كيجيبوها من الطبيعة بحال اللبان، والثبات والفوحان اللي كيفوق الوصف ديال عطور امواج. اللهم بارك. عطر مايندر هو هذا كما كتشوفوه، تبارك الله عليكم.